أهلا بيكم في حلقة جديدة. إزاي نقص ورق الصنفرة على مقاس الصنفرة بمنتهى الدقة والسهولة؟ يلا بينا نبدأ مع بعضينا. هنحتاج قطعتين خشب كونتر طبقات 12 مللي مقاس. في احنا مش مرتبطين بالمقاسات دي قد ما احنا مرتبطين بطول شريحة المنشار الحدادي اللي هنستعملها. لازم الخشبة تبقى أطول منها شوية، وبالتأكيد أطول من طول ورق الصنفرة نفسها، فالمقاسات دي معقولة شوية. تقدر كمان تستعمل مسدس المسامير أو المسامير العادية اللي بالشاكوش. كمان هنحتاج سدابة خشب 3 سنتي عشان نقفل بيها، والغيرة طبعا، وأي مسطرة علام، والباقي هنشوفه واحنا شغالين، مش عايز أطول عليكم. طبعا هنحتاج الصنفرة بتاعتك أيا كان نوعها عشان ناخد مقاس القاعدة بتاعتها كام سنتي، وكمان أي منشار عشان نقص بيه البوكس بتاعنا اللي ناويين نعمله. نفتح المسطرة على 14 سنتي ونسحب خط علام من الطرف، ونعلم عند 17 سنتي من فوق، وعلام تاني عند 5 سنتي من تحت، ونوصل بقى علام ال5 سنتي بعلام ال17 سنتي. ده كده الشكل اللي عايزين نشيله بالمنشار. اتفضلوا شاي خفيف سكر مظبوط يساعد في عملية النشر. تقدر تستعمل منشار الأركض في القص انت وأدواتك يا معلمي، مش هقولك بقى ولا هوصي. تمام كده قصيناها. نرجع بقى للجزء التاني، وعايزين نركبهم فوق بعض ونوصل بينهم بالسدايب. فبرضه هنقص السدايب حسب طول الأجناب، سدابة للجنب وسدابة تحت وسدابة فوق. تقدر بقى تزود أو تقلل من سماكة السدايب حسب كمية ورق الصنفرة اللي عايز تحطها. أنا شايف إن 3 سنتي حلوين عشان ما تبقاش تقيلة. وهنجمع بقى الشكل كله باستعمال الغيرة ومسدس المسامير. وعشان انت وصلت للجزء ده من الفيديو، يبقى احنا نستاهل تشترك معانا في القناة لو كنت مش مشترك، وما تنساش تدعمنا باللايك والشير عشان ان شاء الله دايما نتقابل على خير. ونكمل بقى شرب الشاي. الكوباية دي طولت معايا. شكل البوكس ابتدى يظهر وأمور، ايه رأيكم؟ وتمام مقاسه مناسب لورق الصنفرة. سدابة بقى رفيعة سنتي ونص مثلا، وهنركبها هنا على الطرف باستعمال المسامير العادية والشاكوش. دق يا معلم. نجيب بقى الصنفرة وناخد مقاسها على سطح البوكس من ناحية السدابة اللي ركبناها، ونحط خطين علام. باستعمال بقى المنشار نفسه هنسحب خط. ده الخط اللي بيحدد لي مقاس ورقة الصنفرة. وهحتاج اركب بقى الشريحة هنا كده، بس لازم نراعي اتجاه سنون المنشار انها تبقى باصة لفوق، يعني في اتجاه القص بتاع المنشار. ده الخط اللي هيقص على مقاس الصنفرة بتاعتي. طب لو انا عندي صنفرة اصغر او اكبر، نقدر طبعا نعدل المكان، تكبره او تصغره. طب لو انا عندي كذا صنفرة، ممكن نعمل الجزء اللي تحت ده بعيار، ونعمل عيار تاني فوق لمقاس تاني. يعني ممكن نعمل عيارين مثلا لو عندك كذا صنفرة. انما انا عندي صنفرة واحدة يتيمة، عملت لها مقاس واحد يتيم هو كمان. صفيحة بقى المنشار اللي هنستعملها هنركبها هنا كده زي ما قلنا، فهنحتاج ل4 وردات صغيرين. ونجيب بقى العلبة اللي فيها المسامير الصغيرة اللي عندنا كلنا، ونختار منها مسمارين صغيرين.
هنحط وردتين في الطرف ده ووردتين في الطرف التاني، وهنركب سلاح المنشار بالمسامير. بس قبل بقى ما نقفل ممكن نديها سنة صنفرة لزوم الشكل الأمور. نظبط بقى سلاح المنشار ونديها زومبة علام على الأطراف في مكان تركيب المسامير. نحط الوردات ونربط المسامير بالمفك. تمام كده، السلاح مشدود كويس. بنجيب ورقة الصنفرة ندخلها تحت سلاح المنشار، نوصلها لسدابة الطرف، ندوس على المنشار ونقص الورقة. هتطلع معايا بالظبط على مقاس الصنفرة الحبيبة اليتيمة بتاعتي. نجيب بقى ورق الصنفرة اللي عندنا وندخله في الصندوق. ميزة الفتحة اللي على الجنب دي إنها بتوضح لي أرقام الصنفرة من غير ما أطلع الورق. بقدر أعرف رقم الصنفرة وهم في مكانهم. أسحب الصنفرة اللي عايزها 100 مثلا، أطلعها أحطها أقصها وأشيل الزيادة هنا كده ودمتم. تقدر بقى تعلق البوكس ده في اي مكان في ورشتك، لكن انا في ورشتي بعلق الحاجه بالتعليقه الفرنساوي اللي عملناها قبل كده، عشان كده هركب فيها النص التاني من التعليقه. تمام كده، ركبتها بمسمارين وهاخدها اعلقها على الحيطه بتاعه العدد جنب الصنفره بعد ما اعبيها بورق الصنافر. بقدر بقى وهي في مكانها اختار الورقه اللي انا عايزها واقصها واشيل الباقي واللي مش محتاجه، وسلام عليكم.